أيا سيدي، اليوم باش نحضروا مع بعضنا biscuit à la crème chocolat. ما نحكي لكمش على البنه، حسيلو هذا كان تجربوه ما عادش تبطلوه. بالنسبة للمقادير راهو ساهلين على الاخر. باش ناخذوا ايترا حليب، نزيدوا عليها 100 غرام سكر، 100 غرام نشا و100 غرام كاكاو، كل نخلطوا على بعضه ونزيدوا sachet sucre vanillé. توا باش نحط نطيبها لين تعقاد ونزيد 50 غرام زبدة في الاخر. باش نستحق 3 باكوات بسكويت، والمرة هذه باش نغطسوهم في الحليب مش في القهوة. عملت الطبقة الأولى وباش نزيد الطبقة الثانية، ومن بعد نحطوا الكريم اللي حضرناها هذيك شوكولا، ونفس الطريقة نكملوا حتى لين يتعبى البلاتو. كملنا l'étape الاولى، نحطوها في ال congélateur على الاقل مده ساعة لين تشد روحها. وتوا باش نمشيو للغاناش، ناخذ 200 غرام chocolat noir، عليها 250 millilitres crème liquide. ملا ريحه وملا بنه، حسيلو جاتو مشخشخ. توا باش نصبوا الشوكولا ومن بعد باش نرجعوها كيف كيف تبرد ونقصوها. وما نحكي لكمش، حاسيلو نحبكم تجربوا ال recette وحطوا لي رايكم بالله في commentaire، وما تنساوش ال partage، وانا متاكدة اللي هي باش تعجبكم وما عادش تبطلوها.